السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة الشنطة اللي محيرة الكل على الفيسبوك، وكل البنات بتسأل عليها وطريقة عملها ازاي، مع ان طريقة عملها سهلة جدا وبسيطة، وان شاء الله تنول اعجابكم وتكون سهلة وبسيطة عليكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرتنا النهاردة للشنطة، احنا بنستخدم الشكل السداسي والشكل المربع من مربع الأعمدة او سداسي الأعمدة. شرحناهم مع بعض اكتر من مرة، لكن في كل مرة بتكون ليها فكرة مختلفة، فلازم طبعا نشرحها في كل مرة. الشكل السداسي زي ما احنا شايفين بيكون كده. نقدر نستخدم اي نوع خيط طبعا انت حباه للشنط، او الخيوط الصوف متوفرة عندك، او خيط القطان، او ممكن نستخدم كمان خيط الكليم او خيط المكرمية. وكمان الخيوط الصوف والقطن مش هتقول لا، هتكون حلوة جميلة جدا في نفس الوقت. طيب، فكرة شنطتنا النهاردة بتقوم على 3 قطع من الشكل السداسي، وبتشتغلي طبعا عدد السطور اللي حجم الشنطة اللي انت حباه، وشكلين 2 من المربعات الأعمدة. طيب، فكرتنا بتكون عندي شرط واحد بس هو اللي هقوله النهاردة علشان الشنطة تطلع معاكي مظبوطة وكويسة. عدد السطور مش لازم تكون المربع قد الشكل السداسي، لا مش شرط، لكن على شرط واحد بس، ان عدد الغرز في السطر الاخير لكل مجموعة من المربع تكون متساوية لعدد الغرز اللي هي طبعا في المجموعة من السطر الاخير للشكل السداسي. بصوا، احنا لو حطينا الشكلين على بعض كده هنلاقي نفس الحجم ونفس المقاس، وهو ده المطلوب عندي. علشان برضك زي ما احنا شايفين انا عندي المربع يعني ظبطت الاعداد بتاعته على اساس تكون 1 2 3 4 5 سطور. اما الشكل السداسي فعندي 9 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وكان ممكن اعمل اكتر او اقل زي ما انا حابه، ما عنديش مشكله خالص. طيب، ظبطت الاعداد زي ما قلت لكم، مع عدد السطور مش زي بعضها، بالعكس عدد السطور لازم يكون المربع اقل من الشكل السداسي. طيب، فكرة الشنطة عشان برضك انا عارفة ان انتم متشوقين جدا تشوفوا شكلها. بيكون عندي شكل سداسي من فوق، وفوقيه واحد كمان سداسي كده، بس انا عشان محتاجة للشكل التاني دلوقتي لان احنا لسه هنشتغل القطعة التالتة. بجيب واحد منهم وبقسمه كده بالشكل ده. طرف منه بيكون هنا مع المجموعة دي، والطرف التاني بيكون مع الشكل السداسي اللي فوق. المربع اهو بجيبه بقسمه من اي جهة بقى انا حابة، وبيكون عندي بس بنظبطه كويس في المكان ده. جزء منه بيتشبك هنا والجزء التاني بيتشبك هنا، وبرضك بصوا اهو، جزء هيتشبك مع المجموعة دي من تحت، وجزء هيتشبك مع المجموعة دي من تحت، ومن فوق برضك هو جزء هيكون مع المجموعة هنا، والجزء التاني هيكون مع الشكل السداسي من الناحية التانية. وبيكون عندي كمان مربع من الناحية دي وشكل سداسي من فوق. وطبعا تركيب الايد بيكون عندي في الجزئية اللي فوق في المكان ده اهو، عند الزاوية دي والزاوية دي يا بنات. طريقة سهلة وبسيطة وما فيهاش اي تعقيد. تعالوا بقى نشتغل مع بعض. انا بشتغل بخيط صوف متوسط السمك، لكن زي ما قلت لكم خيوط الشغل بالشنط زي ما انتوا حابينها. الشنطة عامة مش بتكون شكلها يعني حاد كده وواقفة، لا الشنطة من النوع المرن، يعني مش شرط ان انت حتى تركبي لها بلاستيك الشنط تخليها واقفة قدامك، لا هي كده بتكون مرنة، فممكن تستخدمي فيها اي نوع من خيوط الشنط. هستخدم معاكم ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي نكون الشكل السداسي. في البداية هنعمل دائرة سحرية على 2 من الاصابع، ببتدي اسيب مسافة من الخيط، وعلى ال2 من الاصابع بلف الخيط بالشكل ده، وباجي للامام تاني بس بعمل شكل حرف الاكس، يعني الخيط عكس بعض، وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. اتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها والف ايدي بالشكل ده، وخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الغير متصل بالبقرة وطرف الخيط المتصل بالبقرة او بالشلة. بالشكل ده هبتدي ارفع بقى الخيط المتصل بالبقرة عشان ابتدي اشتغل. عشان اشتغل داخل الدائرة السحرية لازم اقفلها. ازاي بقفلها؟ عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها بسلسله. السلسله دي قفلت لي الدائره السحريه، وبتكون لو انا بشتغل بغرزه الحشو هي برضك ارتفاع غرزه الحشو. لو بشتغل بغرزه ارتفاعها اكتر من غرزه الحشو بتكون جزء من الارتفاع، وفعلا احنا نشتغل بغرزه العمود بلفه وارتفاعها 3 سلاسل. هعتبر نفسي اشتغلت منهم واحده، يعني هكمل عليها سلسلتين، 1 2، يبقى كده عندي 3 سلاسل، وبعتبرها اول عمود بلفه موجوده عندي من المجموعة الأولى طبعا، وهكمل عليها. أنا طبعا ابتديت الشكل السداسي لكل مجموعة ب2 عمود بلفة زي ما احنا شايفين. طيب،
كده اشتغلت عمود. هدخل واشتغل في نفس الفراغ بقى داخل الدائره السحريه كمان عمود بلفه. بسرعه كده ازاي بنشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج منهم. كده كونت اول مجموعه 1 2، هاخد سلسلتين مسافه 1 2 وارجع اكون مجموعتين كمان. لازم اكون 6 مجموعات وكل مجموعه بيكون فيها نفس العدد 1 2، وبعد كل مجموعة باخد ايه يا بنات؟ سلسلتين 1 2. الدائرة السحرية واسعة ومش عارفة اشتغل، شد خيط البداية شوية كده، ضيقي مركز او سنتر او منتصف الدائرة لغاية ما انت عاوزة. المجموعة رقم 3 1 2 سلسلتين 1 2. رقم 4 1 2 سلسلتين 1 2. رقم 5 1 2 سلسلتين 1 2. رقم 6 والأخيرة 1 عمود 2. اتفقنا بعد كل عمودين بنشتغل سلسلتين 1 2. السلسلتين بيكونوا زوايا هعمل فيهم التزايد من فوق وهشتغل فيهم ايه الأعمدة زيادة ليه. خلصت البداية، بشد بقى خيط البداية كويس جدا عشان اقفل مركز او منتصف الدائرة زي ما احنا شايفين كده. كل سلسلتين بيكون عندي زاوية، انا عندي كده بس اما نقفل خلاص 1 2. تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبخلي معايا كمان خيط البداية بحيث ان انا اخفيه معايا وانا بشتغل. اسحب من تحتهم الخيط ومن تحت الحلة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. بقى عندي 1 2 3 4 5 6 زوايا، و1 2 3 4 5 6 ايه مجموعة اعمدة، وكل مجموعة فيها 2 عمود بلفة في نفس المكان اللي انا واقفة فيه عشان ابتدي بقى السطر الجديد. وبعمل تزايد بارتفاع 1 2 3 سلسلة، بعتبر نفسي اشتغلت عمود فوق العمود بلفة. فوق العمود التاني بشتغل عمود بلفة تاني زيه، يعني فوق الأعمدة بشتغل أعمدة. الحكاية كلها ان انا فوق كل عمود ايا كان حتى عدد السطور اللي بشتغلها، اي عمود بلاقيه بشتغل فوقيه عمود زيه بالظبط. طيب الاختلاف بيجي منين او التزايد بيجي منين؟ بيجي من مكان السلسلتين دول. طيب يا رندا مكان السلسلتين دول هنشتغل فيهم ايه؟ هشتغل فيهم زاوية مكونة من عمود سلسلتين عمود، عمود 2 سلسلة 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ عمود. طيب الأعمدة دي هيكون عبارة عن ايه؟ عمود منهم الأولاني هيجي مع المجموعة دي، والعمود اللي على اليسار هيجي مع المجموعة اللي على اليسار اللي هي العمودين اللي جايين دول. السلسلتين فوق بردك هشتغل عليهم عمود سلسلتين عمود فوق السلسلتين، يعني دايما باخد من كل زاوية عمود للمجموعة اللي على اليمين وعمود للمجموعة اللي على اليسار. طيب كل مجموعة بتاخد كام عمود؟ بتاخد 2 عمود، بتاخد واحد من الزاوية اللي على يمينها وبتاخد واحد من الزاوية اللي على يسارها. هيقابلني الأعمدة بشتغل فوق كل واحد منهم عمود زيه 1 1. ارجع تاني للسلسلتين، فوق كل سلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود 1 عمود 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ 1 عمود، وهكذا. طبعا هيقابلني العمودين بشتغل فوقيهم عمودين وفوق سلسلة عمود سلسلتين عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بصوا بقى المجموعة تحت كانت عندي بالمجموعة الواحدة. المجموعة الأولى أنا ما شرحتش عليها لأن هي لسه هتكتمل في نهاية السطر. أما المجموعة التانية خلاص اكتملت. أنا عندي زاوية هنا وزاوية هنا، أخدت من الزاوية اللي هنا دي العمود اللي على اليسار بالنسبة لها أهو للمجموعة هنا، وأخدت من الزاوية دي العمود اللي على يمينها أخدته معايا للمجموعة دي، لأن تحت كان عندي 1 2. لما أخد من الزاوية دي 1 ومن الزاوية دي 1 بقى عندي 2 زيادة، بقى عندي العدد 4. السطر اللي جاي هاخد من هنا 1 ومن هنا 1 مع ال4 هيكون عندي 6، اللي بعده 8 واللي بعده ايه 10 وهكذا. تبص نلاقي عدد الغرز معانا بيزيد وعدد السطور طبعا بيتسع بالسبب ده. بكمل بقى السطر بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بعد ما خلصت فوق الزاوية عمود سلسلتين عمود. في ثالث سلسلة ارتفاع من العمود الأول هقفل بغرزة منزلقة. كده اكتملت عندي المجموعة ان العمود اللي اشتغلته في اخر زاوية خلاص اتضم او انضم للمجموعة اللي هي طبعا عندي كانت الاولى. ودايما المجموعة الاولى في كل السطور مش هتكتمل غير في نهاية السطر يا بنات. طيب في السطر ده 1 2 3 بردك هي نفس القاعدة مفيش فيها اختلاف. ارتفعت ال3 سلاسل فوق ال3 سلاسل الارتفاع دايما او العمود الارتفاع.
وكل عمود هدخل واشتغل فوق منه عمود زيه لغاية ما بوصل للسلسلتين. كده وصلنا للسلسلتين، هيكون فيهم زي تحت بالظبط زاوية جديدة مكونة من عمود سلسلتين عمود، واحد واحد اتنين، كمان مرة في نفس الفراغ واحد عمود. ارجع على الاربع اعمدة، اربع اعمدة زيهم، واحد اتنين تلاتة اربعة. هيقابلني سلسلتين الزاوية بشتغل فوقيهم سلسلتين عمود سلسلتين عمود، واحد يعني زاوية زيها، واحد اتنين، كمان مرة في نفس الفراغ واحد عمود. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بصوا بقى السطر التالت بقت المجموعة عندي الواحدة مكونة من كام عمود؟ واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة. تحت كانت اربعة، وطبعا اخدنا واحد من الزاوية دي واحد من الزاوية دي بقوا ستة. السطر اللي جاي هيكون 8، اللي بعده هيكون 10، واللي بعده 12، وهكذا لغاية ما بتوصلي طبعا لعدد السطور اللي انت حباه. بنفس الطريقة اشتغلت هنا زي ما احنا شايفين. انا عندي هنا 9 سطور، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية 9. هنا دول 3، هكمل التالت وهكمل كمان 6 سطور بعديهم لغاية ما اوصل ل9 سطور، وارجع لكم نشتغل بقى الشكل الرباعي مع بعض. وعلى فكرة هي الفكرة واحدة ما فيهاش حاجة خالص. هنا كنت بكون 6 مجموعات في البداية، هنا بدل ما اكون 6 هكون 4. بس طبعا هيكون في اختلافات بسيطة لما نوصل لطريقة عمل المربع هنشرحها مع بعض. هكمل السطور ال6 الباقيين والسطر التالت اللي معايا دوت وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص كملنا 9 سطور. بسم الله، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية 9. عدد الغرز لكل مجموعة بقت 18 غرزة في تالت سلسلة ارتفاع. بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، بلف الخيط على الابرة وبشد مسافة من الخيط، وببتدي نشد بس ايه حوالي 10 سنتي عشان بإبرة التنظيف في النهاية بننضف الخيوط دي بالشكل ده. كده خلاص الشكل السداسي معايا تمام. طيب فاضل لنا الشكل اللي هو المربع الرباعي، وعايزين نفس العدد، يكون نفس العدد 18 غرزة عمود بلفة زي ما عندي هنا. اخر مجموعة كانت 18 غرزة عمود بلفة. بنجيب الخيط بسيب منه مسافة، وعلى 2 من الاصابع بقفل دائرة سحرية واقفلها، وارتفاع سلسلتين كمان. بعد سلسلة التقفيل بقى معايا 3 سلاسل بعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي في المجموعة الاولى. في الشكل السداسي كنا بنكون 6 مجموعات، في الشكل الرباعي بنكون 4 مجموعات، وفي كل الشكل عامة لو خماسي 5، لو ثماني 8، وهكذا على اساس الشكل اللي معاكي عدد الاضلاع بتاعته بتكوني عدد المجموعات اللي داخل ايه المربع. المربع ابتديته بردك ب2 عمود بلفة، يعني هشتغل كمان عمود على ال3 سلاسل دول وسلسلتين، واحد اتنين، كده واحد اتنين سلسلتين. المجموعة التانية عمودين، واحد عفوا 3 سلاسل يا بنات، عفوا معلش عشان بس ايه كنت شغلة في الشكل السداسي فدماغي سبتت على كده. لا في الشكل الرباعي عملت 3 سلاسل، واحد اتنين تلاتة، 2 عمود، واحد اتنين 3 سلسلة، واحد اتنين تلاتة، الرقم المجموعة رقم 3 كده، واحد اتنين 3 سلاسل، واحد اتنين تلاتة. المجموعة رقم 4 من عمودين، واحد اتنين. خيط البداية بشده خالص، بقفل بقى منتصف المربع. كده اشتغلت عمودين 3 سلاسل، عمودين 3 سلاسل، عمودين 3 سلاسل، عمودين 3 سلاسل. كده كونا 4 مجموعات و4 زوايا في ثالث سلسلة ارتفاع. بدخل بخلي معايا خيط البداية وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. خلاص كونا 4 زوايا المربع و4 مجموعات. فوق العمود بشتغل عمود، يعني برتفع واحد اتنين 3 سلسلة، وفوق العمود هو بشتغل عمود بلفة زي
طيب المرة دي الزاوية بقى مش هعملها زي الزاوية بتاعة الشكل السداسي، واتفقنا مع بعض انك تشتغلي عدد السطور اللي انت حباه وعدد الغرز اللي انت حباه، بس تحاولي ان طبعا عدد الغرز اللي هتشتغليه في النهاية اخر سطر يكون نفس عدد اخر سطر من الشكل السداسي. هشتغل بقى داخل الزاوية هنا 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة، 1 عمود، كمان مرة في نفس الفراغ عمود تاني، المرة دي بقى 3 سلسلة لان في المربع 3، 1 2 3 سلسلة، كمان في نفس الفراغ عمودين، 1 تاني 2، ارجع اشتغل على عمودين، عمودين زيهم كده، 1 والعمود اللي بعده 1. هتقابلنا الزاوية تاني يا بنات، الزاوية زي ما احنا اشتغلنا هنا هيبقى 1 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ فوق الثلاث سلاسل، 1 2 1 2 3. تاني بكمل الزاوية كمان عمودين بلفة، 1 2، وهكذا بشتغل فوق العمودين عمودين، وفوق الزاوية 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر بعد ما اشتغلت الزاوية الأخيرة مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود في ثالث سلسلة ارتفاع اشتغلتها في العمود الأول، بدخله بقفل بغرزة منزلقة كده. ده السطر التاني. طيب عدد بقى الزيادة أو عدد المجموعة بقت كام؟ عندي هنا المجموعة، كل مجموعة في السطر الأول كانت مكونة من 2 عمود بلفة، لما هزود عليها 2 من الزاوية دي و2 من الزاوية دي بقى 4، إذا 2 و4 هيبقى معايا 6 غرزة عمود بلفة. لما هزود عليهم في السطر اللي جاي 4 هيبقوا 10، صح يا بنات؟ وهكذا في كل سطر بزود 4 غرز لكل مجموعة من المجموعات، 1 2 3 سلسلة، وبعتبرها أول عمود بلفة موجود عندي، واشتغل فوق كل عمود عمود زيه لغاية ما بوصل الى الزاوية. انا كده خلاص اشتغلت فوق كل عمود عمود، في الزاوية بشتغل 2 عمود 2 3 سلسلة 2 3 2 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة، 1 عمود 2 عمود 1 2 3، وارجع تاني 2 عمود بلفة، 1 2. اما هشتغل فوق الاعمدة اللي عندي بقى، الاعمدة دي كام؟ 1 2 3 4 5 6، و2 هنا يبقوا 8، و2 هيكونوا من هنا يبقوا 10 كده. نعد بقى من اول الزاوية، 1 2 3 4 5 6 7 8، وهتقابلني الزاوية بشتغل فيها 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، هاخد منهم الاتنين الاولانيين دول من عدد معايا، يبقى كده 9 10، 3 سلاسل 1 2 3 وعمودين كمان، وهيكونوا بداية المجموعة اللي جاية، 1 2. بكمل بقى بقية ال6 اعمدة دول، فوقيهم 6 اعمدة، وفوق الزاوية بشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بعد ما اشتغلت على الزاوية 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، اتبقالي 2 عمود طبعا كنت لسه ما اشتغلتهمش في المجموعة اللي تحت، اشتغلت عليهم 2 عمود، ودلوقتي في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي والسطر اللي بعده هو نفس الطريقة ونفس التخطيط، اني برتفع فوق كل عمود عمود زيه، برتفع 3 سلاسل فوق اول 3 سلاسل ارتفاع دايما عندي في المنطقة دي، وبعد كده بشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني زيه بالظبط لغاية ما بوصل للسلسلتين فوق كل سلسلتين للثلاث سلاسل، عفوا يا بنات، لاني انا لما بشتغل هنا وهنا بتلخبط شوية معاكم في الكلام. هنا 3 سلاسل بشغل فوقيهم 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. السطر ده عدد المجموعات معايا هيكون كل مجموعة كده عندي وصلت لسلسلتين، اشتغل عمود 2 3 سلاسل 1 2 3، كمان 2 عمود 1 2، لا انا عايزة ادخل تحت السلاسل، وبكمل فوق العمود عمود، وبنفس الطريقة عدد المجموعات معايا هيكون
14 غرزة عمود لكل مجموعة. هنا عندي هيكون هنا 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. السطر اللي بعده هيكون بنفس الطريقة وهيكون 18 غرزة عمود. بكمل السطر ده والسطر كمان اللي بعده وارجع لكم نشوف طريقة تشبيك الشنطة ايه مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما خلاص السطر رقم 5، وبقى العدد معايا لكل مجموعة 18 غرزة عمود بلفة، بالظبط نفس العدد اللي موجود عندي في الشكل السداسي. في المرحلة اللي جاية بقى بنبتدي نرتب اماكن القطع بتاعتنا للشنطة. طبعا الخيوط دي في النهاية بإبرة التنظيف بننضفها. انا بيكون عندي قطعة من تحت، طبعا ده ظهر القطعة وشها بيكون الخارج يا بنات، وعندي قطعة تانية من فوق اهي نفس المقاس. بنظبط طبعا عدد الغرز على عدد الغرز والزوايا على الزوايا، وبتكون في قطعة سداسية بالشكل ده اهو. لما نقسمها 2 هتكون هنا كده. انا عندي الجزء ده للقطعة اللي تحت والجزء اللي فوق للقطعة اللي فوق زي ما احنا شايفين. المربع بنقسمه 2 كده بحيث ان هو يكون بيديني شكل المثلث. مع التشبيك طبعا كل دوت هيكون ايه مظبوط. بالشكل ده بيكون طبعا الشكل النهائي لشنطتنا هو دوت اهو. بصوا يا بنات، لما باجي طبعا بشبك ببتدي بقفل الجزئية دي على الجزئية دي من هنا من الجزء ده اهو، وبسيب الجزء اللي فوق مفتوح بحيث ان احنا طبعا نركب ايدين الشنطة بتاعتنا. بنركب ايدين جلد او ايدين اللي هي طبعا بتكون سلسلة، او بنشغل ايدين. شرحنا مع بعض اكتر من طريقة لشغل ايدين الشنط، وان شاء الله هنشرح اكتر من طريقة بردك في المرحلة اللي جاية. عفوا. طيب طريقة التشبيك انا طبعا مش هطول عليكم واشبك معاكم لان طريقة التشبيك هتاخد مننا وقت طويل جدا. هو كده شكل الشنطة اهو يا بنات، بصوا واضح جدا. بس هوريكم دلوقتي بردك في جزئية بسيطة بس احنا بنشبك ازاي. بشبك بغرزة المنزلقة، وطريقة التشبيك هتكون من داخل الشنطة يعني مش بشبك من الخارج. وليكن هنجيب طبعا من داخل الشنطة، انا هجيب الظهرين. بصوا الظهر اهو، والظهر الناحية التانية، والوشين هيكونوا من الداخل. باجي من عند طبعا المكان اللي هشبك فيه وببتدي اشبك الخيوط بتاعتي. نبتدي هنا. انا عندي طبعا بصوا في عندي على الابرة اهو كل غرزة بيكون فيها ضلع امامي وضلع خلفي. لما باجي اشبك بدخل، بس المهم من عند الزاوية هنا الاول اشبك الخيوط بتاعتي، بقفل عقدة بداية واسحب الخيط بالشكل دوت، واخلي الخيط طبعا ايه زيادة للداخل. برتفع سلسلة واحدة بس تسمح لي بس ان انا ابتدي اشتغل شغلي. اشوف اول غرزة. بصوا يا بنات عندي اهو اول غرزة فيها حلقة امامية وحلقة خلفية، فرونت لوب وباك لوب. لما باجي اشتغل التشبيك بغرزة المنزلقة بيكون على ظهر الشغل، دي اول خطوة. تاني خطوة ان باخد الحلقة الامامية اللي قدام عينيا على طول، وبسيب الخلفية ما بشتغلش فيها. من الناحية التانية اول غرزة عندي هسيب بقى الامامية واخد الخلفية، يعني باخد امامي مع خلفي في الغرزة اللي في الخلف. اسحب الخيط واخرج من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. الغرزة التانية بدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب من الشكل اللي قدامي، والباك لوب الحلقة الخلفية من الشكل اللي في الخلف عندي. اسحب الخيط واخرج من تحتهم الاتنين الحلقتين دول والحلقة اللي عندي على الابرة، وهكذا افضل ادخل امامي خلفي واسحب الخيط من تحت الثلاث حلقات. بكرر امامي، باخد الحلقة الامامية كلها مع الحلقة الخلفية واسحب الخيط من تحت الثلاث حلقات لغاية طبعا ما بشبك القطعة اللي انا بشبكها، وبشبك كل القطع بالشكل ده. بصوا بقى لما بنيجي نشبك
بيكون شكل القطعة، بما اننا طبعا بنشبك بنفس اللون، باين عندنا ايه؟ مش هيبان عندك اي حاجة خالص غير الحلقة اللي انا كنت بسيبها من هنا والحلقة اللي بسيبها من هنا، والخيط في النص في المنتصف كده، بطريقة نظيفة شيك نظيفة جدا وحلوة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. اللي طبعا مش هيحب يشبك بطريقة المنزلقة وهيحب يشبك بالخيط والابرة، برضك مفيش مشكلة، سهلي على روحك والطريقة اللي تريحك هتشبكي بيها. دي كانت فكرة شنطتي النهاردة، وزي ما انتوا عارفين انا مش بشغل معاكم شنطة، انا بس مجرد بوضح فكرة وطريقة ازاي نشتغلها وايه الخيوط اللي ممكن نشتغلها بيها. وكمان الشنطة دي ممكن نشتغلها بخيط الخيش او خيط الرافية، بيكون حلو جدا جدا وجميل، وخصوصا داخل علينا احنا في موسم الصيف والمصايف، يعني ممكن تاخديها معاكي على البلاش تحط فيها حاجات كتير جدا وتستخدمي فيها مجموعة خيوط كتير جدا متنوعة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، ومش هطول عليكم عشان ما تزهقوش مني. اتمنى ان فكرة الفيديو تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.